أهلا بكم. معادنا النهاردة مع واحد من أكتر المواضيع الجنسية جدلا وشيوعا خصوصا بين الشباب. موضوع بيهم كل الولاد والبنات على وجه الأرض، ومهم كمان لكل أب وكل أم عندهم ولد أو بنت وصلوا أو بدأت تبان عليهم علامات سن البلوغ. مبدئيا كده لو مش فاضي 10 دقايق ما تتفرجش على الفيديو ده، علشان الكلام اللي هقوله هنا متعوب عليه ومتكلف وحصري، والموضوع كله مرتبط ببعضه ومحتاج يتاخد لوكشة واحدة، وفعلا كان محتاج 3 ساعات مش 10 دقايق. خلال الفيديو ده هجاوب على أسئلة كتير وصلتني عن إدمان العادة السرية وتأثيرها على قوة الاغتصاب والرغبة والخصوبة والإنجاب والعلاقة بين الزوجين، وهل لها أضرار وإيه هي فوائدها وإيه هي الطريقة الصحيحة لممارسة العادة السرية. يلا بينا بسرعة نخش في الموضوع ونجاوب على كل الأسئلة دي. خلونا في البداية ننسف بعض الخرافات عن العادة السرية ونأكد إن العادة السرية لا تؤثر على الإنجاب ولا تسبب العقم، وأنه لا تأثير للعادة السرية في قدرة الرجل على إنتاج الحيوانات المنوية، وأن الرجل لن يستنفذ حيواناته المنوية حيث أنه يتم إنتاجها في الجسم بشكل متجدد ومستمر. العادة السرية ما بتسببش نقص في هرمون الذكورة التستوستيرون، ولا علاقة للعادة السرية بين تساقط الشعر أو كثرة نموه في الجسم أو ظهور حب الشباب أو ضعف النظر أو العمى. وكلام بعض الدكاترة اللي مفروض إنهم مشاهير عن إن الشخص اللي بيمارس العادة السرية بيتصف بالغباء وضعف الذاكرة وعدم القدرة على التحصيل العلمي، وإنه بيمشي محني وركبه فاضية ورجليه مش شايلاه وما عندوش ولا حيوان منوي واحد من كثرة الاستمناء، ده كلام فاضي وملوش أي أساس علمي وبيكذبوا الواقع. الاستمناء أو العادة السرية هي حالة من الاستثارة الجنسية التي يتعرض لها الشخص عند لمس أعضائه التناسلية ومداعبتها واستثارتها للوصول للنشوة الجنسية، وده بيكون عن طريق استخدام أدوات مسموعة أو مقروءة أو مرئية، أو عن طريق التفكير أو الخيال أو المكالمات الصوتية أو عبر الويب كام. وهي عادة بيمارسها معظم الشباب وبعض الفتيات في سن البلوغ كوسيلة للإشباع الجنسي الذاتي. مفيش طريقة صحيحة لممارسة العادة السرية، لكن بننصح هنا بعدم الإفراط وتجنب العنف والقوة وعدم استخدام الأدوات الحادة والصلبة عشان ما تحصلش مضاعفات خطيرة. العادة السرية ممكن يعملها الإنسان لنفسه أو لشخص آخر بصرف النظر عن الجنس، وبيمارسها الأولاد عن طريق فرك القضيب أو تحريكه داخل تجويف اليد للوصول للنشوة أو تفريغ الطاقة الجنسية. أما البنات فبيمارسوا العادة السرية باستخدام اليد للمس البظر والشفرات والمنطقة المحيطة بالمهبل، أو عن طريق إدخال أجهزة أو أدوات خاصة وأحيانا أشياء داخل المهبل. خلونا هنا نعرف منطقة مهمة جدا وهي منطقة البطر، وهو عبارة عن نتوء صغير لين يقع عند مقدمة المهبل، وهي منطقة حساسة للغاية لها القدرة على تحفيز أكبر قدر ممكن من المتعة الجنسية، وبتعتمد عليه النساء للوصول لهزة الجماع أثناء ممارسة الجنس أو العادة السرية. فوائد الاستمناء. قبل ما أتكلم عن فوائد الاستمناء لازم أأكد هنا على حاجتين. الحاجة الأولى إن الفوائد دي للممارسة المعتدلة دون إفراط، والتانية إن ده ملوش أي علاقة بالحكم الشرعي، لأني بتناول الموضوع هنا من الناحية العلمية والطبية مش الشرعية. أما اللي عايز حكم شرعي فأكيد هيلاقي فيديوهات تانية كتير. الفايدة الأولى بتكون عبر الهرمونات التي يتم إطلاقها أثناء ممارسة العادة السرية زي الدوبامين والإندورفين، ودي هرمونات بتدي إحساس بسعادة ومتعة لا تقاوم، وبتحسن الحالة المزاجية، وده بالطبع بينعكس بشكل إيجابي على الصحة النفسية. ده غير دور الهرمونات دي في تعزيز صحة وعمل الجهاز المناعي. الفايدة التانية هي استكشاف الشخص لما يفضله وما لا يفضله في الجنس، وخصوصا البنات اللي بتتعرف على خريطة جسمها واللي ممكن تبلغ شريك حياتها بعد كده بالأماكن اللي بتوصلها للنشوة، وده هيساعد في الحصول على أكبر قدر ممكن من المتعة للطرفين. العادة السرية بتساعد على الحصول على نوم طبيعي، خصوصا إن بيحصل بعدها استرخاء شديد، ومن المعروف إن الهنود البحرية الأمريكية كانوا بيستخدموها كوسيلة للخلود للنوم. واحدة من وسائل التغيير والاستمتاع بين الزوجين هي ممارسة الاستمناء معا،
في بعض الأزواج بيشوفوا في العملية دي جزء جميل في علاقتهم. ممكن كمان يمارسوها خلال الأيام الغير مسموح فيها بممارسة العملية الكاملة، وممكن كمان تكون وسيلة لسد الفجوة بين الزوجين، خصوصا لو كان في اختلاف في قدراتهم الجنسية ورغبتهم في تكرار العملية. في دراستين، الأولى بتأكد إن الرجالة اللي مارسوا العادة السرية لأكثر من 5 مرات أسبوعيا كانوا أقل عرضة للإصابة بسرطان البروستاتا بنسبة 30%. والتانية بتأكد إن الرجالة اللي مارسوا العادة السرية قدروا يحافظوا على صلابة القضيب مع التقدم في العمر فترة أطول. الاستمناء ممكن يكون وسيلة بديلة للممارسة الغير مشروعة، وممكن يحمي الإنسان من الوقوع في الخطيئة، خصوصا للأشخاص اللي بيتعرضوا للإثارة بشكل متكرر. وأخيرا والأهم وعلى عكس الشائع، ممارسة العادة السرية هي أفضل وسيلة لتعلم تأخير القذف. أي شاب بيمارس العادة السرية بيكون حريص على الحصول على أكبر متعة ممكنة والأطول وقت ممكن، ولأنه بيقدر يتحكم في القذف من خلال التحكم في سرعة وقوة حركة إيديه، فبيتوقف قبل القذف مباشرة علشان السائل المنوي يتراجع ويبدأ من جديد، وبيكرر العملية دي للحصول على أطول وقت ممكن لحد ما يوصل لمرحلة النشوة وانتهاء بالقذف. الطريقة دي بتخلي الزوج عنده القدرة على تأخير القذف وتوفير الطاقة لتكرار العملية وتطويل العلاقة مع زوجته للوصول لأكبر متعة ممكنة بينهم. الطريقة دي كمان ممكن تكون وسيلة آمنة لمنع الحمل وبنسميها العزل، والطريقة دي تعتبر مثالية للستات اللي عايزين يتجنبوا الآثار الجانبية لاستخدام حبوب منع الحمل واللزقات والحقن واللولب، لكنها بتحتاج لراجل خبرة. في سؤال وصلني من شاب بيعاني من نقص السائل المنوي أثناء ممارسة العادة السرية وخايف يكون استهلك كل حيواناته المنوية. عايز أوضح هنا إن القذف هو خروج السائل المنوي من القضيب عند وصول الرجل لمرحلة النشوة أو هزة الجماع، وبرضو الكلام ده بيحصل مع النساء ولكن بشكل أقل شيوعا من الرجال. كمية السائل المنوي بتكون حوالي 5 مللي، ممكن تزيد شوية إذا كان ما حصلش قذف من فترة طويلة، لكن في المرة التانية بنحتاج وقت أطول للوصول للقذف وبتقل كمية السائل، ولو مرة بعدها بتكون الكمية أقل وهكذا، يعني ده شيء طبيعي جدا. عايز أكد هنا أن الجسم لا يمتص الحيوانات المنوية، وأنه لا يمكن للحيوانات المنوية أن تتراكم داخل كيس الصفن أو داخل الخصيتين وتضر بالجسم، وإن الجسم بيتخلص منها عبر البول بعد انتقالها إلى المثانة. أضرار العادة السرية: رغم أن الممارسة الخفيفة والهادية والمتباعدة للعادة السرية ليس لها أضرار، لكن بتتحول مع الوقت لإدمان سلوكي مرضي ممكن يسبب أضرار جسدية ونفسية وجنسية. جنسيا بيكون للأمر تأثيرات سلبية في الحاضر كالتعلق بالمواد الإباحية، وفي المستقبل وده الأخطر بعض الرجال بيوصلوا لمرحلة تفضيل العادة السرية على ممارسة الجنس، وده لأنه بيشبع رغباته بشكل أكبر، خصوصا إذا تعلقت النشوة عنده بأفكار وتخيلات لا يمكن تطبيقها بشكل كلي أو جزئي في الحياة الواقعية. ده غير أن قوى الاحتكاك بين العضو الذكري واليد بتكون أكبر من قوى الاحتكاك أثناء الممارسة الطبيعية، وده بيخلق فجوة في المتعة ربما تكون لصالح اليد اللي بتساعده على التحكم في إحساسه. نفسيا بتؤدي للعزلة والبعد عن الناس والجلوس لفترات طويلة وحيدا، ناهيك عن الأوقات الطويلة اللي بتضيع واللي ممكن استغلالها فيما ينفع. جسديا بتسبب الإجهاد والتوتر والضعف العام في الجسم وآلام مستمرة في الظهر والحوض والركبتين. الشخص اللي بيمارس العادة السرية ممكن يكون عرضة للأمراض المختلفة عند استخدام أدوات أو أشياء غير نظيفة أو غير معقمة أو مستخدمة من قبل شخص آخر. ده غير الأمراض اللي بتتنقل جنسيا عن طريق تلامس الأعضاء التناسلية للشخص مع شخص آخر أو عن طريق السائل المنوي أو السائل المهبلي. ممارسة العادة السرية أكتر من اللازم بيعمل إجهاد في الأعضاء التناسلية، وممكن يتسبب في جروح أو كدمات أو تورمات أو تقرحات، وقد يصيب الإنسان الضرر إذا استخدم أثناء الاستمناء شيء صلب أو آلة حادة. ورغم أنه نادر الحدوث، لكن ربما يحدث كسر للقضيب إذا تم القبض عليه بعنف من قبل شخص آخر.
زيادة فرص التهابات المثانة ومجرى البول خصوصا مع استخدام المواد الصابونية، كما قد يتسبب في التهاب واحتقان البروستاتا خصوصا مع منع الحيوانات المنوية من الخروج للتحكم في القذف. ممارسة العادة السرية بشكل متكرر وقوي ومستمر قد تتسبب في تلف عضلات القضيب وتدمير الأوعية الدموية والخلايا العصبية، مما يتسبب في التسرب الوريدي وضعف الانتصاب. يكفي ان اقولك ان ادمان العادة السرية كفيل انه يقضي على حياتك الجنسية قبل ما تبدأ، وانه يعمل لك مشاكل كبيرة جدا مع مراتك اللي لسه ما اتجوزتهاش. الحل: دايما الاعتراف بالمشكلة هو اول خطوة في ايجاد الحل. انا طبعا ما اقصدش انك تعترف لحد، لكن اللي اقصده انك لازم تقعد مع نفسك وتقرر ان عندك مشكلة ويكون عندك الرغبة في حلها وتغيير سلوكك. لازم تعرف انك مش مجرم ابدا، وان دي طبيعة مرحلة، وان كتير جدا من الشباب بيمروا بيها، وانك هتتجاوزها ان شاء الله. المهم خلال المرحلة دي ما تقسوش على نفسك وتصالح معاها، وما تفقدش الثقة بيها، والاهم ما تفقدش ثقتك بربنا سبحانه وتعالى. حاول تكون قريب من اسرتك وما تبعدش عنهم، وما تقعدش كتير لوحدك، واسعى في تكوين صداقات جديدة بس مع اشخاص كويسين. عدم دخول المواقع الإلكترونية المشبوهة، وتجنب تداول المقاطع الإباحية، وغض البصر، والتوقف عن ملاحقة النساء بالنظر، والابتعاد عن المغريات. ممارسة الرياضة بشكل منتظم، والعمل على اكتساب مهارات جديدة وتطوير الهوايات. النوم عدد ساعات كافية، وشغل أوقات الفراغ فيما ينفع زي قراءة القرآن أو القصص القرآنية أو الكتب، والتقرب إلى الله بالذكر والدعاء، واستعينوا بالصبر والصلاة، والإسراع في الزواج للاستغناء عن العادة السرية بالنشاط الجنسي الطبيعي، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، فمن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. ولو ما نجحتش الحلول التقليدية هيكون علينا استشارة أطباء الذكورة أو اللجوء للمختصين في العلاج السلوكي للمساعدة في تغيير السلوك. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، هيفرق معايا كتير تعملوا اللايك للفيديو، وكالعادة هكون دايما موجود للرد على أسئلتكم واستفساراتكم في الكومنتات على الفيديو. دمتم في أمان الله، سلام.